اقرأ باسم ربك الذي خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود على كل حال، المتعبد بالغدو والآصال، سبحانه له النشور وإليه وحده المآل. وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله، عليه أفضل صلاة وأتم سلام. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتنا، ها هي الأمة الآن تعيش بين معترك من الضلال، ما بين ضلال فكري وما بين ضلال أخلاقي وما بين ضلال ديني. فكلنا قد سمع أو علم أو عرف ما حدث ويحدث في بلاد المسلمين من أن هناك بعض الطوائف التي تتكلم بلسان الدين وتأتي بأفعال لم ينزل الله عز وجل بها من سلطان. فبالأمس القريب سمعنا ورأينا ما تعرض له بعض المساجد التي تحتوي على أضرحة لعباد الله الصالحين. فرأينا ما ألم بمقام سيدي عبد الله الأسمر، عبد السلام الأسمر، وأيضا سيدي أحمد زروق، وما ألم بمساجد وأضرحة. وسيدي عبد السلام الأسمر وأحمد زروق هم من علماء المالكية، إذن هم أهل علم لا أهل دروشة وإتيان بأمر لم ينزل الله عز وجل به من سلطان. وكان الباعث لهؤلاء القوم أن هذه صورة من صور الشرك، فأردنا أن نتكلم: هل هذا الأمر من الدين أم أن هذا الأمر يخرج عن نطاق الدين؟ هم يتخذون بذلك بعضا من الأحاديث يتخذونها ذريعة ودليلا، وحينما ننظر إلى تلك الأدلة نرى أنهم وظفوها بما يتناسب مع عقليتهم وعقيدتهم. هؤلاء أقوام أخبر عنهم نبي الأنام محمد بن عبد الله عليه أفضل صلاة وأتم سلام بأن هؤلاء هم الخوارج. وحينما ننظر إلى دليلهم نرى أنهم اتخذوا حديثا ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الحديث الذي أخرجه الإمام البخاري ومسلم والنسائي وأحمد عن عائشة كرم الله وجهها ورضي الله عنها وعن أبيها أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. حينما ننظر إلى ذاك الحديث، نعم هو حديث صحيح، ولكن هم أرادوا أن يستخدموا ذاك الحديث بدون علم ولا دليل. علماؤنا علماء الحديث وشراحه حينما تناولوا ذاك الحديث قال علماؤنا، وحينما ننظر أيضا إلى تصنيف ذاك في باب الفقه الأماكن المنهي الصلاة عندها، نجدها قد عنونت تحت عنوان كراهة أو تحريم الصلاة في المقبرة. هذا هو عنوانها، تحريم الصلاة في المقبرة. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور. لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم اتخذوا حول القبور مساجد، وإنما اتخذوا القبور مساجد. إذن المعني كما في صريح اللفظ، لأنه حينما يريد إنسان أن يستدل بحديث لا بد أن يؤتى علوم اللغة، ولا بد أن يعلم الناسخ والمنسوخ،
ولا بد أن يعلم دلالة اللفظ ودلالة المعنى. إذن حينما يقول النبي اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، معنى ذاك أنهم اتخذوا القبر قبلة لهم، اتخذوا القبر قبلة لهم. وفي ذاك حذر النبي صلى الله عليه وسلم. وما الباعث على التحذير في ذاك الحديث؟ النبي صلى الله عليه وسلم خاف على أمته من الشرك، أن يتخذ الإنسان القبر قبلة له، وحينما يكون القبلة قبرا هذا يحول الإنسان من عقيدة التوحيد إلى عقيدة الشرك. أما أن يكون في المكان ضريح فلم يثبت عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن حرم أن يصلي الإنسان في مكان فيه قبرا، إلا أن يتخذ الإنسان ذاك القبر وسيلة إلى الله سبحانه وتعالى. أما أن يجل الإنسان أولياء الله الصالحين على عظم قدرهم وعملهم وعلى عظم علمهم، فهذا ليس فيه أدنى تحريم ولا أدنى تشكيك ولا كراهة. والنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول في الحديث الصحيح الذي رواه الإمام أحمد ومسلم عن أبي مرثد الغنوي أن الحبيب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: لا تصلوا في القبور، لا تصلوا في القبور. معنى ذاك الحديث النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل لا تصلوا حول القبور، وإنما قال لا تصلوا في القبور. إذن اللفظة مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم لها ثقل ووزن، لها ثقل ووزن. لما هذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: أتيت جوامع الكلم. فمعنى هذا أنه حينما ينطق النبي بلفظة فاعلم أن لها تقدير ومقدار. لا تصلوا في القبور. أما بالحديث الذي قد يتخذه البعض ذريعة، حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله زائرات القبور، لعن الله زائرات القبور، ومن اتخذ القبور مسجدا والسرج. من اتخذ القبور مسجدا والسرج أي أوقد فيها السراج. نحن الآن نوقد السرج في المسجد، هل معنى هذا أننا ملعونين؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول أيضا: لعن الله زائرات القبور ومن اتخذوا القبور مساجد. قال علماء الحنابلة الذي يتخذهم البعض نبراسا لهم، قال علماء الحنابلة: هذا التحريم على الكراهة، فإن كان المكان فيه قبرا أو قبران جاز الصلاة فيه، أما إن كان 3 قبور فأكثر فمحمول على الكراهة. وقال علماء الحنابلة أن الكراهة إن كان هذا القبر في مكان القبلة، أما إن كان في غير مكان القبلة فلا كراهة فيه. هذا هو رأي علماء الحنابلة. أما حينما نعود إلى هؤلاء الذين اتخذوا القبور مساجدا وفعلوا فيها ما فعلوا، فهؤلاء لهم عندنا وزن وثقل فيما أخبر عنهم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم.